السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم من جديد في قناة أفكار أم يوسف. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. أذكركم وأذكر نفسي بالباقية الصالحات. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. إذا حبيبتي كما قاعدين تشوفوا اليوم وصفتنا هي عصير الجزر والبرتقال. نتمنى أنكم تجربوا هذه الوصفة وهذا العصير إن شاء الله في شهر رمضان المعظم اللي يدخل علينا وعليكم إن شاء الله بالخير وبالبركة. إذن حبيبتي نبداو على بركة الله. إذن عندي لأن لهنا رطل من الجزر، وعندي كما تشوفوا زوج حبات برتقال. إذن بعد